بسم الله الرحمن الرحيم. ايبوكسي برايمر، مش فيلر. ده اقوى من الفيلر على فكرة. ما بنقولكش بطل فيلر مكان الايبوكسي، لا، احنا بنوريك تجربة، ولو سألت فيها اي دعم فني على فكرة يعني هيقولك عادي مفيهاش اي حاجة. لكن انت عايز تطبق حاجة زي كده ترجع للدعم الفني اللي انت الخاص بيك. اهو ايبوكسي اهو، بالصلاة على النبي زي الفل اهو، قوي جدا. هو يعني المشكلة اللي ممكن تقابلك فيه ان هو من كتر ان هو شديد هيعمل معاك عملية ايه، قوي يعني في الصنفرة. والفيلم بتاعه اقل من الفيلر، محتاج ان انت تدي وش واتنين. لكن كتغطية وحماية وادهيشن حاجة ملهاش حل. في ايبوكسي انزل فيلر، احنا مش بنقول لك حاجة، احنا مجرد بنعرض لكم افكار، يعني حاجة ما فيهاش اي مشاكل. يعني في انظمه عالميه تقول لك قبل ما تنزل بالفيلر انزل وش ايبوكسي اللي هو بيتخفف بطريقه اللي هو بيكون خفيف شويه، بتزود له التونر بتاعه، بتخليه حاجه زي السيلر، وكله بالداتا شيت بالنشره الفنيه. بتنزل الاول كده على المعجون وبعد كده الفيلر. بتنزل الاول كده على المعجون وتستنى فلاش تايم. وظيفه الايبوكسي هنا بيملى لك اي اخرام صغيره في المعجون، لان هو ناعم جدا ودقيق جدا. حتى انت لو جيت خليت بالك هنا كده، بص، ناعم مش خشن زي الفيلر، ما يعملش اوفر سبراي كده زي الفيلر. حبيباته دقيقه جدا، بيملى لك اي تنفيذ في المعجون، اي اخرام صغيره، وبعد كده تبدا بقى اللي انت تنزل بالفيلر. لكن يعني جربوها كتجربه يا رجاله، بنعرض عليكم الفكره مش اكتر. ياخد الفلاش تايم وننزل بتاني وش، مفيش اي مشاكل. وكله بمراجعة الدعم الفني اللي انت شغال معاه، عشان محدش ايه يقول لا ده الكلام ده ما فيهوش اي مشاكل. لكن بشرط انك تراجع الدعم الفني بتاعك. ما عندكش دعم فني وعايز تخش، توكل على الله. يعني التجربة الحمد لله رجالة مجربة ومية مية، وبيديك سطح ناعم جدا، وجرب مش هتخسر حاجة. لكن بنقول لكم راجعوا النشرة الفنية دايما للمنتجات. طب هم ليه ممكن حد يقول طب ما هم عملوا فيلر ما كانش اشتغلوا بالايبوكسي؟ الفيلر الميكرون بتاعه ممكن يوصل ل 200، انما الايبوكسي 50 80 100 وممكن 200، لكن هيعوز عدد اوشاش كتير. الفيلر سهل الصنفره، الايبوكسي شديد شويه في الصنفره بتاعته، لكن بيتصنفر مفيش اي مشاكل. لكن بالنسبه للفيلر يعني الفيلر الملو بتاعه عالي، بيملى، واخد بالك؟ يعني لو في حاجه فيها ايه تحويره كده او حاجه، الفيلر لان السكنس بتاعه 200 فهيملى معاك، وممكن تعلى بالفيلر اكتر من كده حسب عدد الوشاش اللي انت هتنزل بيها. لكن ادام عايز تعلى كده يبقى انت تعلى بالمعجون قبل منه. يعني في اي سؤال عندك حوالين القصه دي نسيبها ان شاء الله في التعليقات. اعجاب على الفيديو، تعليق جميل، ما تنسوناش في الدعاء. كان معاكم اخوكم احمد جمال، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.